يعني ما شاهدناه من اختراقات تركيا لشمال العراق لكردستان بحجة ملاحقة حزب العمال. حزب العمال على حق، وهو من حقه أن يكون هنالك له مساحة من المشاركة في الحكم داخل تركيا. بالتالي تركيا بالنسبة لحزب العمال الكردي نوع من الذرائع التي استخدمتها تركيا من أجل التوغل في شمال العراق. واعتقد هنالك عند السيد اردوغان اطماع قديمه، اطماع عثمانيه للتوسع، وحاليا يعني ولاحظنا توسعه في المنطقه ان كان في سوريا وليبيا، وتدخله حتى في اذربيجان وبعض المناطق وبعض المدن وبعض الاقاليم. فللاسف يعني توغل كثيرا في شمال العراق من الاحتلال، من قصف، من حرق الغابات، من حتى فرض حظر التجوال، من مؤخرا القصف على السليمانيه باسلحه يعني محرمه دوليا. بالتالي حتى من قطع الاحجار للاسف، وحتى زياره وزير الدفاع سابقا، وزير الدفاع التركي الى شمال العراق وتفقده القواعد، طبعا هذا كله مخالف للقواعد الدوليه والاتفاقات العالميه. كل هذا نلاحظ هنالك صمت مطبق للحكومه الاتحاديه. طبعا هاي المسائل السياديه هي من اختصاص الحكومه الاتحاديه، من اختصاص حكومه المركز، لكن لاحظنا بعض التنديدات الخجوله المتمثله بالخارجيه والمتمثله برئيس الوزراء، وحتى لم يكن هناك موقفا واضحا. بالتالي يعني هذا كله يدل، يعني نتوقع أن هنالك يكون اتفاق خلف الكواليس، اتفاق في الغرف المظلمة بين الحكومة العراقية وبين الحكومة التركية. يعني هذا الاتفاق يجب أن يكون شفافا، يجب أن يكون الحكومة العراقية توضح للرأي العام بين هناك اتفاق. بالتالي حتى لو كان حزب العمال الكردي بالتالي هو ضيف في شمال العراق، ويجب حل المشكله، حل المساله مساله وديا، ليس بهذه الاختراقات وبهذا الحجم. طبعا احنا نعرف دائما يعني هنالك اطماع تركيه في شمال العراق وخصوصا في الموصل. وقف التقليد طبعا بالمناسبه عند اعداد الموازنه التركيه هنالك تقليد بالميزانية، هو وضع ليرة، يعني ليرة في مكان معين وفي خطة معينة يسمونها هاي الليرة تابع علما للموصل. يعني هذا التقليد الذي صار له يعني فترة في تركيا. إذا هنالك أطماع، وهذه الأطماع تتوسع، يعني شملت الإقليم. أصبحت مسألة التواجد التركي في الشمال العراقي واحتلاله الكثير من الأراضي وعدد من القواعد تجاوز عددها الكثير من المواقع في هذا عمق الأراضي العراقية يشكل تهديدا وخرقا واضحا للسيادة العراقية. هذه القوات التركية اليوم أكثر بكثير من تواجد القوات الأمريكية في العراق، وتقوم بعمليات عسكرية ولديها معدات ثقيلة، وتقوم بغارات وقصف لمناطق عراقية بحجة مطاردة حزب العمال الكردستاني. حتى وإن صحت هذه الرواية فلا توجد مبررات للحكومة التركية للتواجد في العمق العراقي بوجود حكومة لديها جيوش ولديها قوات أمنية ولديها قدرات تستطيع مجابهة أي قوة عسكرية خارجية خارج عن القانون. وبالتالي كان الأجدر بهذه القوات التركية أن تلجأ إلى القوات العسكرية العراقية للقيام بهذه العمليات الأمنية بدلا من تواجد هذه القوات. بالتأكيد يعني الهدف من التواجد التركي في الداخل العراقي أبعاد سياسية وعسكرية وأطماع أكثر بكثير من المعلن. يعني من المستغرب أنه الحكومة العراقية يعني تلزم الصمت جراء هذه الخروقات. يعني بين فترة وأخرى تقوم القوات التركية بقصف لمناطق في سنجار والمناطق المحيطة بها وسط يعني صمت إعلامي وصمت حكومي مطبق تجاه هذه الخروقات. يعني حتى وسائل الإعلام وأيضا منظمات المجتمع المدني تشير يوميا إلى الاحتلال الأمريكي والتواجد الأمريكي، ولا تشير حتى ولا بالإشارة إلى التواجد التركي والاحتلال التركي في الشمال العراقي. وهذا مؤشر خطير أنه يعطي مشروعية لهذه القوات، أنه لا يوجد عليها تسليط إعلامي أو تنديد أو استنكار لا من الجهات الحكومية ولا من الجهات الشبه الحكومية.